Salam alaikum, ça va les beautés, لاباس عليكم. J'espère que vous allez bien. واخيرا لقيت شي وقيته باش نصور فيديو بيان سور باش نسجلو. avant tout بغيت نشكركم على لي ميساج لي زيمايل. parfois ما كنساليش نجاوب مي راه سا مو توش فريمون. لو طو دو ميساج اللي كيوصلني باغ انستا سورتو. شكرا لكم بزاف. دونك من العنوان غادي يبان لكم لو سوجي. هاد المره غنهضروا على نسبه الانوثه في كل وحده فينا. هذا الموضوع كيهم كل انثى، امراه، بنت، كبيره، صغيره. مي خاصكم تعرفوا حاجه وحده اساسيه: جميع البنات والعيالات فيهم نسبه ديال الانوثه كبيره. كاينه فيك نسبه الانوثه كبيره وفينا كاملين. الفرق فين كاين؟ هي انه كاين اللي عارفه تبين الانوثه ديالها، وكاين اللي ما عارفاش كيفاش تبين هذيك الانوثه ديالها، كيفاش تخرجها. كل ما عارفاش اصلا فيها واحد الانوثه حتى شي مرات كتكتشف راسها، وكاين ما عارفاش حتى كيفاش تطورها، يعني كومون لا ميتر اون فالور. هذا الفيديو هذا غادي نهضروا فيه على كيفاش نعرفوا نسبه الانوثه اللي فينا. واخا فينا كاملين كاين واحد النسب ديال الفرق بيان سور. دونك كيف ما قلت، كيف الطرق كيختلف من كل بنت لوحده اخرى وكل امراه لوحده اخرى، وكيختلف على حسب الحالات. راك انت براسك، اي وحده فينا كاين الصباح اللي كتنوض كيعجبها وجهها، كيعجبها راسها، كتحس براسها زوينه ومرتاحه مع راسها. وكاين من بعد يومين 3 ايام نفس الوجه، نفس المرايه، نفس كل شيء، وكتنوضي ما عاجبكش الحال، ما عاجبكش وجهك، تو ني با اليس. دونك هذه غير النفسيه اللي كتخلي نسبه الانوثه تنزل وتطلع. وحتى حاجه اخرى كيف ما قلنا على حسب حتى المواقف. بيان سور راه الانوثه كنبينوها في الدار وما نبينوهاش في الزنقه، كنبينوها كاين المراه كتبينها قدام راجلها، وما نبينوهاش بيان سور قدام ناس اخرين. سا ديبون على لا سيتوياسيون بيان سور. مي اكثر وقت تخرج فيه الانوثه ديالك كيف ما كاينه هي باش تكون مع راسك. يعني ما كيكونوش شي حاجه اللي غتاثر فيك، سواء اي واحد قريب لك بعيد، تكوني مع راسك تما كتخرج لك الانوثه ديالك طبيعيه. دونك كيف ما غنشرح لكم دابا، اول حاجه باش تعرفين الانوثه ديالك غتسولي راسك بعض الاسئله، منهم شحال كتعطي ديال الوقت لراسك قدام المرايه. اول حاجه قدام المرايه هي بيان سور ما مزيانش وحده تجلس فينا قدام المرايه بزاف، جو سي، مي كلنا عارفين انه خاصك تشوفي في المرايه. وراه كاينين بنات وعيالات راه تصوره ما كتشوفش راسها في المرايه نهار كامل. كيفاش معقول وحده غتكون فيها انوثه وهي ما قادراش تشوف راسها في المرايه؟ دونك كل وحده فينا قد ما عطات وقت لراسها قدام المرايه غتشوف راسها شنو خاصني نصايب هنا، شنو خاصني ندير لو سوان هنايا، كيفاش نقدر نغير الشكل ديال شعري. بزاف ديال الملاحظات غتشوفي روحك وجسدك. دقه واحده بيان سور قلت بلا ما نطولوا بزاف بيان سور، مي المرايه كتبين لك، ومنها كيجي حتى السيلفي. فباركم انه السيلفي اللي كدير او موان ان سيلفي باغ جور، اولا كيزيد لها في ثقتها براسها. البوزيسيون ديال السيلفي كتعاونك بيان سور سون فيلتر. لي فيلتر عاوتاني كيخليوك تغشي راسك افري دير. دونك السيلفي الا كنتي كتفوتي 6 ديال السيلفي في النهار هذاك ادمان، مي يدوز عليك النهار بلا ما ديري سيلفي ماشي ما مزيانش، مي كيزيد من الانوثه ديال قد ما صورتي راسك، قد ما شفتي راسك، كتلاحظي انه هاد البوزيسيون كتجيني حسن. بيان سور كل وحده فينا كيعجبها ان كوتي تصور راسها فيه، تما كتحسي براسك الانوثه ديالك، يعني كتناغمي مع راسك. والمرايه غتبين لك حتى لي بروغرام. بيان سور نهار الاثنين باغ اكزومبل عندي ان سوان دو فيزاج غادي نديرو اكسفولياسيون كذا، وغادي نصايب رجلي باغ اكزومبل ان سوان بيديكور. نهار الثلاث عندي سوان بور شوفو. نهار الاربع غادي نرتاح، ما غندير حتى حاجه. نهار الخميس جو كونسونطري سور لي دون. المهم ان بروغرام فيمينا. قد ما عطيتي وقت راسك قد ما غتكتشفي واحد الانوثه عمرك ما شفتيها قبل. حاجه واحده اخرى، واحد المعادله ما انا براسي ما كنفهمهاش، وهي المعرفه. شي قد ما قريتي، قد ما ثقفتي راسك، قد ما عطيتي لراسك في نيفو انتيليكتويل، قد ما
ثقتك كتزيد والانوثه ديالك كتزيد. هذه معادله كيف ما قلت لكم ما معروفش علاش مي 100% كاينه. بيان سور كاين بنات اللي ما قارينش ولكن نسبه الانوثه ديالهم فيهم عاليه، مي هذه كنت تقرا غتزيد اكثر فيها نسبه الانوثه وغيبان فيها اكثر الجانب الانثوي ديالها. حاجه اخرى بيان سور هي اختيار الملابس والميكاب. شي قد ما عاوتاني كثرتي الميكاب نسبه الانوثه كتنقص. شي الميكاب سا ديبون على شكلك، على حسب البشره، على حسب شنو كيوالمك، لي روج على لافغ اللي كيجيو مع البشره ديالك، لو طون بارفي ديالك شنو هو، نيفو د الحواجب، اللباس حتى هو على حسب التجربه ديالي في هذا الاخر في المحل لا بوتيك ديزاين. صراحه زادتني معرفه اخرى لحقاش شفت بزاف ديال لي موديل البنات لباسهم ايتو، كاين اللي كتعرف تلبس راسها، كاين اللي ما كتعرفش. دونك خصك تشوفي راسك شنو كيوالمك، شنو كيبين الانوثه ديالك. ومن الحوايج غندوزو لو جيستويل. الانوثه ديالك كتبان من مشيتك، كتبان من حركات يدك، من الجلسه ديالك رجل على رجل ولا حاطه رجلك عاديين، كاين الاستقامه ديال ظهرك، من كيفاش كترفعي راسك، بزاف ديال الجيستويال كيبينوا الانوثه ديالك. وسعداتك الا كانت عندك صاحبتك كتصورك مره بلا ما تعرفي، قاش تما غتشوفي راسك في الحقيقه ديالك ها كيفاش كنتحرك. واخا كنشوفوا راسنا ماشي بحال صورنا راسنا ولا صورنا شي حد. دونك نسبه الانوثه ديالك غتبان من لو جيستويال، وكتبان حتى من الصوت ديالك كيبين نسبه الانوثه ديالك، ويمكنك تحكمي فيه. يعني لا لاحظتي ان صوتك، انا هاد المره ما تهضرش على صوتي قاش مريضه، صوتي بحباح وكنغوت باش نهضر. دونك كيف ما قلت لكم الصوت بيان سور ما خاصوش يكون نازل بزاف ولكن ما يكونش مرتفع، هذيك نسبه الذكوره قد ما كان مرتفع. عاوتاني بالنسبه لو ريتم، يعني الطريقه الهضره ديالك ما خاصش تكوني ثقيله بزاف وما تكونيش سريعه بحالي انا كنهضر بزاف وحاجه خايبه فيا صراحه، وخصني نغيرها ضروري باش نزيد بالنسبه للانوثه ديالي بيان سور. وندوزو من الصوت، يعني السوجي كيدوزنا لان نوتر سوجي. بالنسبه للصوت ديالنا ندوزو لكثره الهضره. مالوغوزمون الناس عامه قد ما الوحده فيها الهضره بزاف كتنقص منها الانوثه ديالها. قد ما كانت وحده كتهضر بلا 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 بلا، قد ما هضرات كتنقص الانوثه. قد ما سكتات وكانت مرصنه وكتعرف تهضر وتعرف تجاوب، تما كتزيد نسبه الانوثه ديالها. ولكن راه ما يمكنش تكوني ساكته مع والديك، ما يمكنش تكوني ساكته مع راجلك اللي كنتي مزوجه بيان سور، ما يمكنش تسكتي مع ولادك، ما يمكنش تسكتي مع البيست فريند ديالك صاحبتك الانتيم. بيان سور انا ما كنهضرش على الناس القرابين لينا، الا كان سكات مع الناس اللي قرابين لينا يعني كاين مشكل، ماشي حياه طبيعيه هذيك. انا كنهضر على الناس العامه، يعني في خدمه في قرايه، ملي كتخرجي للباب الليل قد ما كانت الوحده فيها الهضره كتنقص الانوثه ديالها. دونك الحل سهل، نعرف امتى نهضر كيفاش نهضر، الصوت ديالي يكون محترم. انا ما غاداش ندخل في لو كوتي ديال حشومه وعيب، بيان سور ما خاصش مشيتنا تكون قليله الحياه في الزنقه، ما خاصناش نكون فينا صوت عذب بزاف في الزنقه، هذاك ما كندخلش فيها انا، هذاك خلاص معروف وعارفينه وحشومه هيمتى وكذا. ما كنهضر على نسبه الانوثه مع راسك، تكوني عارفه راسك انت والانوثه ديالك. دونك هادو غير اسئله صراحه خفاف درتهم اون جينيرال. من الفيديو الجديد ان شاء الله غادي نعطيكم ان تيست، اسئله واجوبه. اسئله غادي نعطيهم لك، ومن الجواب ديالك غادي ديري لو كالكول ديال النسبه بالنسبه المئويه شحال فيك ديال الانوثه. وطرق ان شاء الله اخرى غادي نهضر عليها لا بروشين فوا. ولكن قبل ما نسالي لا فيديو، شي اكثر حاجه كتزيد نسبه الانوثه ديالك هي تقبل راسك بالزوينه والخايبه. شتي الا تسنيتي راسك غتكوني بارفيت، ما يمكنش تكوني بارفيت. خاصك تحسني من راسك بيان سور، خاصك تنقصي من الحاجه اللي خايبه فيك بيان سور، مي نتقبل عيوبي سورتو جسمانيه
نتقبلها مزيان ونتقبل انه نقولها، ماشي لابد نتقبلها ونسكت عليها. انا باغ اكزومبل عندي هذه ناقصه وعارفه لابو ديالي فيها شي حاجه خلقت بها، هذيك تقبل ديالي. وكونك اكيده قد ما تقبلتي راسك كتزيد نسبه الانوثه وكيتقبلوك حتى الناس. شي الا الناس حسوا فيك انه فيك واحد النسبه ديال عدم التقبل، صافي كيعرفوك ما تيقاش في راسك، ما كيعطيوكش ديك القيمه وما كتكونش الانوثه ديالك. دونك نتمنى ان شاء الله لا فيديو تكون عجبتكم ضروري ان شاء الله. بالنسبه لنسبه الذكوره حتى هي كاينه فينا وكنعرفوا امتى نبينوها، سورتو في الخدمه، في القرايه، في شي موقف خاشن، تما كتزيد نسبه الذكوره ديالنا. ضروري تكون فينا نسبه الذكوره، ما يمكنش نعيشوا انثى في كل بلاصه بيان سور. كنعرفوا امتى نزيدوا من النسبه امتى نقصوا منها. ولو بيغ هي الا كنتي سورتو مزوجه وما ما كتعرفيش. هي صراحه هذا المشكل ماشي من جهه المراه، كيكون من جهه الراجل ما كيعرفش كيفاش يجبد نسبه الانوثه من مرته. النسبه ديال الانوثه خاصك تعرفي تجبديها بشويه بشويه، وتعرفي يكون عندك لا ديسكوسيون بيان سور مع الزوج ديالك، يكون الصراحه عادي كذا كذا كذا، وحده كتهضر بكل صراحه باش كتعرف تجبد نسبه الانوثه ديالها بلا ما تخاف، بلا ما تحشم، بلا بزاف ديال الحوايج. دونك هذا سوجي اخر نطرقوا ليه ان شاء الله المره الجايه. دونك مرحبا بالتعليقات ديالكم، مرحبا بلي لايك بيان سور. ان شاء الله نحاول نلقى وقيتي ان شاء الله بروشينمون. تهلاو في راسكم. بالنسبه اللي تبغي تتابعني في الانستا غادي نحطها لكم دابا هنايا. شكرا لكم على الاستماع. كما قلت لكم مرحبا، اي تعليق ملاحظه اي حاجه بغيتو نهضروا فيها. دونك نتمنى يكون عجبكم لا فيديو. تهلاو في راسكم حتى لا فيديو جاي ان شاء الله. اي au revoir.